كيف نصنع دالة مهمتها إعطاء اسم الشهر ونحن فقط نكتب الرقم؟ إذا كتبنا رقم 3 تعطينا اسم الشهر الخاص بهذه الدالة. لنعطي مثال، الدالة هي هنا month names. البي 6 تعطي رقم 1. الآن هنا أنا إذا أعطيت، فإذا سوف تعالج الدالة وتعطينا بدل 1. نعود ونكتب رقم 5 ولنرى ما هو الذي يسجل. الذي يسجل هو عبارة عن مصفوفة. هذا المتغير يأخذ احتمال الأسماء الموجودة تدخل كمصفوفة، والإف تعالج أنها إذا كان تم إدخال رقم، وهنا تم إدخال الرقم كرقم عادي وليس كمصفوفة، وبذلك يقال أن الذي سجل أكبر أو يساوي 1. نعم، وبذلك تؤخذ الاندكس التي هي رقم البي 10، هو الرقم 5. فإذا يطلب هنا ونلاحظ أنه أخذ الرقم 4 لأن المصفوفة تبدأ من 0 1 2 3. فإذا بهذه الحالة الآن سوف يطلب من المصفوفة بشكل عام، المتغير الذي أخذ بيانات المصفوفة، أن تعطينا الخانة الرابعة من هذه المصفوفة. فإذا المونث نيمز أخذت الرقم 100، وبذلك انتهت البرمجة. لكن القسم الخاص هنا هو قسم خاص عندما نحن نحدد مجال معين، وهذا المجال يطلب فيه المصفوفة. لنلاحظ أن هذا المجال تم التسجيل فيه المصفوفة لكن ناقص 1. لماذا تم التسجيل هذا؟ لاحظ أننا هنا إذا حذفنا البيانات وطلبنا تسجيل المصفوفة لكن كان الرقم ناقص 1، وبهذه الحالة نلاحظ أننا سوف نسجل المصفوفة التي هي ناقص 1 ونعطي كنترول شيفت انتر. عندما نعطي كنترول شيفت انتر تعالج المصفوفة لكي تأخذ البيانات كلها. فإذا نلاحظ أن الكل أخذ B6 التي هي ناقص 1، لكننا نحن حددنا الكل وكتبنا الدالة في مكان الأول وربطناها مع رقم ناقص 1 وطلبنا كنترول شيفت انتر، وبذلك التحديد كله أخذ نفس بيانات المصفوفة. أما هنا كل خلية مربوطة مع رقم معين فهي تستدرج هذا الرقم. الموضوع متشابه، يوجد فرق بين الأول والثاني، لكن نحن نتعامل مع هذه الدالة إذا تم تسجيل أرقام تعطينا رقم الشهر، أما إذا حدد المجال كله وربط مع ناقص 1 يعطى للمجال كله أسماء الأشهر. برمجة جديدة ومفيدة تعلمنا كيف نتحكم بالمصفوفة وكيف نستطيع أن نربطها مع برامجنا. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة ومهمة، بأمان الله.